نتا مونغوا يهوداوያን سامراوያን زلو عميق صور زلو وطرخ نردا انت دا خوينا ندحريت مليسيلنا ناب اسرائيل حنت خوينا بتحت سلومون تم حدرلو زنبرت غزي خنملسينا اب غزي نغسنا سلومون اسرائيل سلام بلصقنا لعلنا نسفينو نبره انت هنا دحر موتو كل نغار تغيره ودو ربع عام نغسنا حزه انت هنا حدا عبقيقا فصمه نتبلع الحزب استقبره خبيد قبرن شخمن كيف قصابه أزينا من عبام رحمه تاب حد أوان حبيراز نبرت هاجر بكلتا تمغلت تا سميناوي تكفلنا يتجزات نت إسرائيل زبل سم حزته إسرائيل بتم 10 تغلتا نجد صومت كوينا رسغت ما أبسم ماريا نبره تي دوباو نكسنتي يهودا زبل سم بمحازني يورساليم رسغت بمقبار نبيت داويت أمونات كوينم قتصل أزم في اللاي بوليتيكا وتراي كوينو هاي قتصله بهلاون منفسهم في الليون كم تجمره يروبع عام نقصنا يسمينا وجزات حزبنا بيورساليم نبتم دبوبنا خدا بيت مقدس سلومون أملخو قبرن تدا جميرو أمنوتهم نبيت داويت مالت نبدو قعزي خليل وفرح نازم افتحيلو بمحساب حدا دفارن حدا جنيان وسنة وسنة كلتا عبيتي بورق استسر حمراخات حانتا عبيتي إيل حانتا دما بدام بمهنات نوتهم حزبي أبكندنا بيورساليم زخدو أبزغم لخو خمس خلو نقرم بتوساقنا تزكايد سنبرت صنبل نخو عزبو هيوات قلبو وارششتي أنا أزرو يمتحس إزاز فتار نبره كون وصيتو دما مجمر منفساو تكسميناو غزات كون كاله مسغزي ازمكي ياراتا مونغو زنقلتا نغسات ازيو عب فلي كفتر كاله ايهود مسرت إزاز موسى ابيت مقدس سلومون بيورساليم مملخهم قصلو لو اسرائيل جن بوليتيكاون طاوتاون حوس واسلو عينت املخو بمفطار كتملخ جمرت ازم فلا يا مقراص قصيلو زمصه من سامراوያን عباس سوازو نبرو منازن مراخات نا إسرائيلاوያን ملكت تقوم خونا خلوها تتجمروا عدي سرعة أملخو دما كاب እግዚአብሔር አዝዮም ከምዝረሕቆ ገበሮ ነቢያት ሰሜናዊ ግዛት ማለት እስራኤላውያን ናብ እግዚአብሔር ንኽምለሱ ደጋጊሞም እንኳን ተጠንቀቅዎም ንሶም ግን ጽማምዝ ናቦ እዚ ነገር ድማ ተቐጺሉ ሰዓበ ነገር ምልክት ከውን ካለ ህዝቡ እስራኤል ድሮ ካብ እግዚአብሔር ክርሕቁ ጀሚሮም ነበሩ እታ መንጎታ በኢየሩሳሌም ዝካየድ ዝነበረ ግቡእ ኣምልኾን እታ ኣብ ሰሜን ዝካየድ ዝነበረ ናይ ሓሶት ኣምልኾን ፍልልዩ دروسو سديدو نبره تاريخ سامراوያን ድማ خبزي يجمر ابت فرحي قرعتن زي موزنتن نناي نوي حوانات صعبينات زقالعم غزي اتي بوليتيكاو في الليل زجمر نغرنا منفساو قلولاو تغير كموصيت ድማ امناي زمانات غريخ ايهوداوያን جبر قراب مفتار نسامراوያን ድማ نموداتا زي نبرو ناي حرقانن تعسان منقد صرغ نبره እዚ ንግስነት ኣብ ክልተ ንግስነት ማለት ኣብ ሰሜን እስራኤል ኣብ ደቡብ ድማ ይሁዳ ኮይነን ድሕር ምፍላን እቲ ናይ ሰሜን ንግስነት ናይ ዘይርኡነትን መንፈሳዊ ውድቀትን እዋን ክሕልፉ ጀመሩ ንጉስ እስራኤል አንጻር ተኻብ ዝተፈላለዩ ነቢያት ዝወሃቦ ዝነበረ መጠንቀቕታ ንህዝቡ ተደጋጋሚ ናብ ጣዖት ክሰግዱን ንእግዚአብሔር ከይመዘዙን ይነግሮም ነበር ምስ ግዜ ድማ እዚ ቀጻሊ ካብ እግዚአብሔር ዝሃድሞ ዝነበሩ ነገር ንመንፈሳዊ ህይወቶም ኣዳኸሞሞ እቲ ሃገር ናይ ወፃኢ ወረራ ቀልዓ እቲ ሃገር ናብ ናይ ወፃኢ ወረራ ቀልዓ ምስ ግዜ እቲ እንዳዓበየ ዝኸይድ ዝነበረ ሓይሊ ንጉስ ኣርሲያውያን ኣብ ታሪክ ሰሜናዊ ግዛት ሓደ ዓብነት መቐየሮም ፀ ምስ ለውጢ ሳምራውያን ዝበሃሉ ጉጅለ ክፍጠሩ ካሉ ኣብ 722 ቅድሚ ልደተ ክርስቶስ ኣስራውያን ንሰሜናዊ ግዛት ወረርሞ ንርእሰ ከተማኦም ሰማርያ ሓዝዋ እዚ ምውዳቕ ናይ እስራኤልን ምዝዛም ናጽነት ንግስነት ሰሜንን ዘምፀ ነበረ ምስ ምውራር ኣስራውያን ብዙሓት እስራኤላውያን ኣብ መላእ ንግስነት ኣስራውያን ክስደዱን ክብተኑን ተገደዱ እዚ ምብትታን እስራኤላውያን ኮነ ኢልካ ዝተገብረ ነይሩ أسرائيل نتوم إسرائيلاوያን مسكالوت حزب متحواس نزهون أنا هجراونت سمعت كتفو خنيلهم زمد دبوا نجار نبره زم كاب إسرائيل تسديدهم زمد إسرائيلاوያን نتوم بطفاءات نجت تباهيلهم زفلوت وخون خال وسام مريتهم تصنح دما مسكال أخون النت كقطم خيلهم نحبرت نايت زبابة تينهم كأغلهم أسرائيل أمدر إسرائيل ونتوم تعرفهم زنبور إسرائيلاوያን كاب كال جزءاتهم زمصوا موتاتني تحوسوا زم حدث نبرتي كابتز نبرو لزنبورو بوتا نايغزارو سم بهلي أن بابران أمالختن حزم مصو مسجزي مستمعوز نبرو إسرائيلاوያን كواسبو جمرمو أي إسرائيلاوያን أي وصاتنياتات سخنوز تحاوس علي سرلوم حبرتسب فطور جمرو أزم التحواسنا حزبي استحاوس هايمانوتاو أملخوتات أصعبه بتوم حدث مصات وصاتنياتات نايغزار سم أمالخت خملخو جمرو بتوسعون قال خبام أملخوتات أملخ ياوي تاوت إسرائيل ونكحوس جمرو እዚ ተሓዋወሰ ሃይማኖትን እምነትን ነባርያት ዞም ሳምራውያን ዝብሃሉ ሰባት ካህንጽ ጀመረ እዚ ምትሕዋስ ብሔራዊ ድሕረ ባይታን ሃይማኖታዊ ባህልን ንስቶም ኣብ ይሁዳ ዝነበሩ ህዝቢ ወጥሪ ክፈጥር ጀመረ ናይ ይሁዳውያን ንጹህ ዝኾነ ኣምልኾ ኣብ ልዕልቲ ያህዌ ዝተባሃለ ጣዖቶምን ነቲ ዝነበሮም ሃገራዊ መለለይ ናይ ምዕቃብ መትከልን እቲ ኣዝዩ ቀዳምነት ዝወሃቦ ነገሮም ነይሩ ሳምራውያን ግን ዝተሓዋወሰ ጽልዋታት ናይ ወፃእን ደቀባት ባህልን ኣምልኾ ጣዖት ነበሮም
ولا كان نقص أسراوان نتاب سدس نبرة قشوم ناب إسرائيل مليسو نهاي ويب بخمي بجبو تملخ مهرم تفتنا توتصيد حجون الصحاوة ساملخو ينير سمراوان نياوي يملخو نبرو انت هنا جن مستنا وصاتن يتعتاب ملالخان سرعة حويسهم يملخو نبرو أزيد ما أنا أملخوهم كابتا بيرساليم زنبرة نسخ أملخو فتسيمهم زفل جبر أزين أجر نايهوداوان سامراوان بهاي مانور زي إمونات راي زي كونس كم عليتون زي مسوحات جيروم كم تريوم جبره أزوم نفسهم كم حق أنيا تاريخ ولدوا أبراهام إسحاق أن يعقوب جيروم زوسدوا أيهوداوان نسامراوان أتحيتهم بمتمات كم تو فتنة وتأسبات موسى قال السفلية أملخو تاوت بمتتاون زبلا شو جيروم كريو وجمرو أزوف اللي دمامس جزء عم يقصر بقال مونغوزن كل توجيل تعب في اللي نفت رمسه نايهوداوان إتا بيرساليم تركب بيت مقدس إتا أنكو بإكزابير سوهبتهم مملكة كم زغون يمزام سمراوان جنان صارتهم ما أخذ زنبرو أيهوداوان سخده نايجزار سوم هيمانوتاو من أما عبلو إتا نكزابير رابين بخمين تملخو زبل فللي إتا عندنا تام منغوهل تحبرة تسب نزلو وطرات قرص ذات حزنت وخون كاله بتحاسب أيهوداوان ناي سمراوان سرعة أملخو أزيا شجارين يرو مس جزء سامراوان بزعبان أوريت نتنا مجمرة حموش مصحفة موسى نقول براناتات منفسة وصحفات يهوداوان نتقوه أزيد ما نحلف النتوم نز صحف ونبيات نسيجو مالو مالتي أزي من ساق ترى أبا هيمانو تاو في الليات زمت من ساق أي نبرة ملكت من ساق زبزح خفال بهلن أمنتنا يهوداوان نيرو أزي سامراوان قانوت كم زخانو ترايكون نجرو منافق كم زخانو نجريو نزف اللين موسى سامراوان أبغو جيريزوم ناتهم بيت مقدس هنسو إتا بيرساليم زنبرت بيت مقدس ناب بحريت ملسيلان كابسلو من زغط سلنا زمنات بهلن مهنات قداميت بيت مقدس كتوكلن كلا إتا أبغو جيريزم استهانس بيت مقدس جن ما خلنتنا يرساليم زغطم نبره سمراوان أبتز أمنلونا أوريت مسحف كم زبلو جوو جيزوم تحكنيا منفساو بوتا مخانيم زامن نتا مرات مملخ بوتا بمهنات سمراوان تصارر هيمانوت سرعات بمفتار كابتا عند سرعات أملخو أيهوداوان صبيغو زفاليوم نجر جبرو أيهوداوان نزا حدش بيت مقدسن نتابو زكير زنبرا أملخون زي حقاون مرة خاصن كبلخون ننوه إتا عميتين إسران شمونتن قد مدلتا تخرصوص بجون هيريكان استوها لغشي أيهود السفت سما مغتسالنا إذا حدش بيت مقدس سامراوان نزر راقص ينيرو إتا بايمانو تاو زي مرر داز مصا نجر حجي بوليتيكاون وتهدراون جالينا فتر سامراوان مغتسال بيت مقدسهم كم حدا عبور دتاب لعلا هيمانوتو من أمنتو من غيرهم وصدوه أيهوداوان دما نمهناس تياب يرساليم زكايد أملخوهم حدا عبي أقدس سقوم تغم زخونو غيرهم وصدوه إذا تأمرات كسام ساعة تخرصوص غتسالي أزي نوح زي مسمعك فتر كاله أما جمر يا زمن أما نغزهم كل توقع نحس نبرا في اللي أزي تأفافينيو أطمنا بقليلان يرساليم نزمال على سوز نبرو أيهوداوان نمريل سامراوان كي تنكفو بمبال أزي حدا غنيان نوح المنقر ديتكم نبرو سامراوان بوغنهم أيهوداوان تحتوم يتمتوهم بمبارهم حقوسات أي نبرو ولا قلتيهم وقران ناو أملاخ أبراهامين أنا أمن زبلون تنبرو بتز نبرو ناي منفساو صحفات ناي رادادا في الليجن ناب كبيدن صور سدد صلن كم زمرحي جيرو إتا أمونغو أيهوداوان سامراوان زنبرو طري دحرم بلاس كاب سدد بابيلون أزي عموه أبتو وانجل غفال حزب أيهود كاب سدد نبي يرساليم بمبلاس نميتا مقدس سلومون نمهناسن تنا حزب أملاخ مننتهم نخملسون مزو نوح عمتات بابيلون دحرم سدادهم أيهوداوان بنهميان أزران تمريحهم أتز نبرم هيمانوتاو من نداق ماين خانسو تبقسو أبزوان أتوم أبزو بوتا قوينوم ناتو هيمانوتن مننتن كما عبلو تصنحو سامراوان تقناغنتي نايزغن أزيد ما سامراوان نمرحتا أيهود سب مسداد كلتيوم وغنات نحدا أملاخ زملخو بمخانوم حابيروم نت مقدس كانسو تسمعو بدقو هينو زعزب إزي تقبارات مثلنا حقا نيادا لا يعركي مثل نبرا انتهونا جن أتوم كبابيلن استمولسو أيهوداوان نسامراوان كم حقا نياتات إسرائيلاوان حسبوا ما ينورو انتاي دا مصوم عصر يعني سكاب كالبوتا زوم وصعت نياتات استواسبون استحاوس حبرة سب جيروم وصدوم نورو بسنكم الزوم وصعت نياتات موسابو من استحاوس امنت معبالو من أيهوداوان نسامراوان نزبيت مقدس نخانسون عمس روح نخصاتفو زي قدساتن زي بقعاتن يميلوم عمنو مراها أيهود زنبرا زروبابيل نحطو سامراوان بونبو نتسوه أبزرا معرف 4 فقد 3 من رغبو زروبابيل نياسون ثم صرفوا أناتات ماي بيت إسرائيل إنجن نعناس كم تقيروس نقص فارس أزازنا بيننا نجزابير أملاخ إسرائيل دان صرح اللمبا صغاتكم سمسانا هونكم نأملخنا بيت كتصرح لواي قباكم نيبلوهم يبل إذا من ساق سامراوان كم صرفن مقلال نجيرو مصدوه تحسس لزغود لهم ويا عامس لزي باللوم زي كونو تناسي قمسي بعينا أيهوداوان زي بوقعات كوينهم سلسرايو بدهر زي سامراوان كم مشارختي نامنو تفات تتصررتهم تغيروا نتنا يداق مهنات مسرح متعنقاف كل زكالهم نقر قبر جمرو
أبزرع معرف 4 فقد 4 5 نهزب أيهود كم يجرم كده خموه خمس فتنون نغاي هانتو زجاورو لما فرحان يرينا نسمى الزبرشا جبوب مهاب نكسر حكام مسرحه كتعنا أفوق فتنون كله يرينا إذا تكبرات المسرح هنسات رايز يكون الدخيموس نتعامل غزم كل توجيلات زنبر كبون مليسو هم زخفي جيرو نتغاب سامراوان زقرب اللهم نايم حجاز حطب من صاق أيهودوان سامراوان بعليت كون بهايمانوت كم وساعتينيات جيرون حسبهم جمرو إذا بزوان استفترة زي مسمى أمان غزن كل توجيلات نزمن عزقت صلا وصلي فتر كيلو نايهودوان سامراوان وساعتينيات رايز يكونوس بالشوات نتقدس هايمانوت أبوتاتهم مسنايت أوتام لخوز غيرون نايوصا بهالين لمدن زرع مهزبيهم نيرو سامراوان أبغوا جيزمناتهم بيت مقدس بمهناس نقولهم قدسات مسحفت أيهود من صاق نوري تراي تقبلوه زينا أيهود وردتي نيرو انتزاز أملاخ متحسن بالشاون حق أن يملخون نبره سامراوان بوغنهم نفسهم لقلب مبال اتم تخكلنياتات عليت إسرائيل مخانهم نتاب قبو جيزاو زكايد وز نبرو أملخو كابتا بيورساليم زكايز نبرا أملخو انتزي بليسو خمزي ناس امنات نبرو اتبغى الشايهود 228 تنقد من لدات خرصوص قبل على بيت مقدسهم استخيادة متكعتي قدما متأنقاطها زي نبرون نقدس بوتات رايزت كعب مبارون نتز نبروم زي من تأمانن حرقانن نداد زوص نبره أيهودوان ناب قليل لابزقوا عزلوز نبرو جزي نمري سامراوان مرقات قدس النوم نخير بلاشون نخير قصون كالا أزينوي حدقن يومن قديت كوم نبرو سامراوان بوغنهم نزل قبر ملسن مهاب زغانا بمريتهم زحلف أيهوداوي بحماق يقبلون إكالابتور نبرو قبل قاس معرفت شعات خفض 50 حدن كسب 56 تصحيفهم رغبو كريستوس ندق مزامرتو نبي يرسالم خدون كله بحنت غمنا سامراوان عد حلفهم سبلو زغد وزنبرو بوتا لا يهوداوان عد بمهانو تراي نغي حلفهم استخل كل يرينا እዚ ተግባራት ንኽልተ ካብ ደቀ መዛሙርቲ ክርስቶስ ያዕቆብን ዮሐንስን ኣዝዩ ኣቆጥዖሞ ካብ ሰማይ እሳት ሓዊ መጺኡ ንኽልብልቦም ሕቶ ከቕርቡ ደለዩ እንተኾነ ኢየሱስ ክርስቶስ ገንሖም እዛ ኣጋጣሚ እዞም ኣብ መንጎዞም ክልተ ጉጅለ ዝነበረ ጽልእን ምትፍናንን ኣብ ከመይ ደረጃ በፂሑ ከም ዝነበረ ዘርኢ እዩ ክርስቶስ ኣብ ዝመፀሉ ግዜ እዛ ኣብ መንጎዞም ክልተ ጉጅለ ዝነበረ ዘይምርዳእ ሃይማኖታዊ ጥራይ ምዃኑ ገዲፉ ንዘመናት ዝቐፀለ ጽልእ ተቐይሩ እቲ ሓደ ነቲ ካልእ ከም ዘይንጹህ ዘይእሙንን ጉጉይ መንፈሳዊ መንገድን ዝኸይድ ገይሩ ክወስዶ ጀመረ እዚ ዓሚቕ ጽልእን ዘይምርዳእ ናብ ኣዝዩ ውጡር ዋላታት ዝነኣሰት ነገር ናብ ዓብ ጉዳይ ትሰጋገር ኩነት ማዕበለ ንክርስቶስ ድማ እዚ ነገር ንኽፈትሕ ዓብ ብድሆ ኣብ ቅድሚኡ ኣቐመጥሉ ክርስቶስ ዘይከምቶም ካልኦት ምሁራን ንሳምራውያን ክውግዝ ወይ እውን ኣቐዲሙ ክፈርዶም ኣይፈቐደን እኳ ደኣ ኣብ ዝረኸቡ ዕድላት ንሳምራውያን ንሓይሊ ኣምላኽ ክምህሮምን ነቲ ሓቀኛ መንፈሳዊ ትምህርቲ ክረድኦምን ዝፍትን ነይሩ ተግባራቱ ዓብ ኣብነት ዕርቂ ሕብረትን ለውሃትን ነበረ ኣብዚ ሓደ ካብ ብተደጋጋሚ ዝለዓል ኣጋጣሚ ክርስቶስ ምሳ ሳምራዊት ሰበይቲ ዝነበሮ ዝድርብ እዩ ብዛዕባ እዚ ኣብ ወንጌል ዮሃንስ ምዕራፍ 4 ተጻሒፉ ንረኽቦ ብሰማርያ ኣቢሉ ክሓልፍ እንከሎ ክርስቶስ ኣብ ዒላ ያዕቆብ ዓረፈ ኣብኡ ድማ ነዛ ሳምራዊት ሰበይቲ ማይ ክትቀድሕ እንከላ ረኸባ ክርስቶስ ነቲ ዝነበረ ውጉድ ባህሊ ብምጥሓስ ነዛ ሰበይቲ ማይ ንኸተስትዮ ሓተታ እዛ ቀላል ሕቶ ነቲ ኣይሁዳውያን ሰብኡት ኣብ ቁልዕ ቦታ ሽንኳይዶ ነተን ዘይንጹሃት ኢሎም ዝሓስብዎን ሳምራውያን ኣንስትሲ ነተን ናቶም ኣንስቲ ኸማን ዘይዛረብዎ ዝነበሩ ነገር በተኸት ክርስቶስ ግን ነዛ ሰበይቲ ተዛሪብዋ ጥራይ ዘይኮነ ሓደ ዓብ መንፈሳዊ ሓቂ እውን ነጊርዋ እዩ ከምቲ ትግልሎ ዝነበረ ተራ ማይ ዘይኮነስ ማይ ህይወት ንኽትሰቱ ማቕረበላ ብዛዕባ ህይወታን እቲ ዘይቀወም ሓዳራን ኩሉ ሽግራታን ብምሕባር ንኽፈርዳ ዘይኮነስ ነቲ ዘለዓለማዊ ህይወትን ሓቀኛ ኣምልኾ እግዚኣብሔር እናረዳ ኣብ ዝርርቦም እታ ሳምራዊት ሰበይቲ ዝኣፍልሊ ኣገባብ ኣመላልኻ ሳምራውያንን ኣይሁዳውያንን ነገረቶ ክርስቶስ ምስ ሓደ ከይወገነ እቲ ሓቀኛ ኣምልኾ እቲ ብመንፈስን ብሓቅን ዝግበር ኣምልኾ ከም ዝኾነ የዋረዲዋ እዚ ዘረባ ነታ ኣብ ጂኦግራፊካውን ባህላውን ፍልይ ዝተመስረተ ጽልኢ ናብ ጉዳይ ልቢ ከም ዝቕየር ገበሮ ትምህርቱ ኣብ ልዕሊ ዛ ሰበይቲ ኣተወ እሞ ብዛዕባ እቲ ዝተምሃረቶ ክትነግር ብጉያ ናብ ዓዳ ተመልሰት ብሰንኪ ናታ ቃለ እምነት ብዙሓት ሳምራውያን ኣብ ክርስቶስ ኣመኑ ምስኦም ድማ ንኽልተ መዓልትታት ተቐመጠ እቲ ቃልኣይ ዓብ ኣብነት ድማ ኣብ ሉቃስ ምዕራፍ 10 ፍቅዲ 25 ክሳብ 39 ተጻሒፉ ንረኽቦ ክርስቶስ ብጻየመኒ ተባሂሉ ምስ ተሓተተ ሓደ ዛንታ ነገሮ ሓደ ሰብኣይ ካብ ኢየሩሳሌም ናብ ኢያሪኮ ክወርድ እንከሎ ኣብ ኢድ ከተርቱ ወደቐ ገረፍዎን ከትከትዎን ዳርጋ ሞት ገይሮም ድማ ገዲፎሞ ኸዱ ኮነ ከዓ ሓደ ካህን በታ መንገዲ ክወርድ እንከሎ ርእይዎ ገዲፍዎ ሓለፈ ከምኡውን ሓደ ሌዋዊ ኣብታ መንገዲ እቲኣ ምስ በፅሐ እናረኣዮ ሓለፈ ሓደ ሳምራዊ ሓላፍ መንገዲ ግን ናብኡ መፀ ምስ ረኣዮ ከዓ ልቡ ብድንጋጸ መልአ ናብኡ ቀሪቡ ከዓ ኣቑሳሉ ሰፈፈሉ ዘይትን ወይንን ከኣፍሰሰሉ ኣብ ኣድዋ ወጢሑውን ናብ ማሕደር ኣጋይሽ ወሲዱ ኣለዮ ንጽባሒቱ ድማ 2 ዲናር ኣውፅኡ ነቲ ሓላዊ ማሕደር ኣጋይሽ ሃቦ ተኸናኸኖ ንዑ ኣቢለ ዘውፃኸዮ ድማ ምስ ተመለስኩ ክፈደካ የበሎ ኢሉ ኣዘንተወሎ
كهن اللواوين أبا يهود عبو تازحزو سباتهم انتقون نبصايم قديفهم ويم حليفهم اتزحاقزو سامراو سبعي نيرو ازد ما بصايكا هايمانوتاوي عليتاوي ባህላውን ማህበራውን ተጻብኦታት ዘገድሶ ዘይኮነስ እታብ ሽግር ካዝሕግዝ ምዃኑ አረዶ በኸምዚ ምሳምራውያን በመጽንባር ክርስቶስ ልዕልና እግዚአብሔርን ፍቅረ አምላኽን ደረት ከም ዘይብሉ አረዶ ድሕረ ባይቶም ዘይገድስ ድማ ጸጋ አምላኽ ምስ ኩሎም ከም ዘላ አረዶ ክርስቶስ ምሳምራውያን ገበሮም ትሕዋስ ምልክት ለውሃት ጥራይ ዘይኮነ ሓደ ዓብስና ሃይማኖታዊ ቃሉ ነይሩ ምልክትን አድልዎ ደቂ ሰብን ኣብ መንግስቲ አምላኽ ቦታ ከም ዘይብላ ያረዲዎ ኣብ ክንዱ ተቐንደን እግዚአብሔር ዘድልዮ እምነት ትሕትናን ክፉት ልብን ምዃኑ ገለጸሎ በቃላቱን በተግባራቱን ክርስቶስ ሓድሽ ርዲት አመላልኻ ብፍቅር ብጻይነትን ገደብ አልቦ ፍቅር ወይታን መሃሮም ወላ ድሕሪ ክርስቶስ ኣብ መንጎ አይሁዳውያንን ሳምራውያንን ዝነበረ ርክብ ሕልኽልኽ ኮይኑ ቀጸለ እምነት ክርስቶስ ፍቅርን ለውሃትን ሓደ ሕብረተሰብ ባህሉን መምለኽ ቦታ ጥራይ ዝሓዘ ከም ዘይኮነ ይምሂሮም ኣብ ክንዱ ግን መንግስቲ አምላኽ ምስባኽ ኩሉ ነገር ድሕረ ባይቱ ዘይገድስ ህይወት ክረክብ ከም ዝኽእል እዩ አረዲዎም ምሳምራውያን ኣብ ዝገበሮ ትምህርቲ ሓቀኛ ኣምልኾ ምስ ሓደ ጎቦ ወይ ቤት መቅደስ ተሓሓዝ ዘይኮነስ ምስ እግዚአብሔር ንጹህ ዝምድና ብምስራትን ብሓቅን መንፈስን ምስባኽ ከም ዝኾነ እዩ ኣመስኪሩ ክርስቶስ ነቶም ጸላእቲ ተባሂሎም ዝተሰመዩ ሳምራውያን ካልኦት ብዓይን ፍርዲ ክጥምትዎም ከለዉ ንሱ ግን ዝገበሮ ኣቀራርባን ዘርኣዮ ምሕረትን ሎማ ኣብዛ በዓሌት ሃይማኖት ዜግነትን ፖለቲካዊ መርገፅን ተመቃቂላ ነቂዓ ዘላ ዓለም ከመይ ጌርና ክንነብር ከም ዘለና ዘረድእ ሓያል ትምህርቲ እዩ ሓደ ካብቲ ዝዓበየ ክርስቶስ ምስ ሳምራውያን ብምትእኽኻብ ዝሃበና ትምህርቲ ጎረቤትና ወይ ብጻይና እቲ ቅርበትና ንቋደሱ እምነት ወይ እውን ሓደ ዓይነት ድሕረ ባይታ ስለ ዘለና ዘይኮነስ ብጻይና ወይ ጎረቤት ማለት ዝኾነ ኣብ ጸገም ዘሎ ወይ ሓገዝ ዘድልዮ ሰብ ምዃኑ ይምሂርና እዚ ትምህርቲ ነዛ ኣብ ዝእዋን ብሰንኪ ስደት ግሎባላይዜሽንን ማሕበራዊ ለውጥታትን ካብ ቦትኦም ተመዛቢሎም ሓገዝና ዝደልዩ ሰባት ክንኮኖ ዘለና ነገር ዘረድእ እዩ كبرى تخطاتل تبوفيري نلوم يحزلكم قريب زنبركم مدب إز تخطاتلكم وينيرو صراحة بخالة تستون رغبنا حساب شعود ما لايك كومنت شير اي توحدو نزا چانل سبسكرايب مقبارد ما نزم عالتاون نفنو فيديو تات كتكتاتلون ناي وطرو تخطاتلتن سدرا بيتن بوفير خدكون نعدمكو صراحة بخالة تستون رغبنا حساب شعود ما أبزل لكم سلام تعنا قصانتنا تمنى خصانا بتوكم تشاو